قتل الخليفة أبو الفضل جعفر المتوكل على الله في السنة 247 للهجرة على يد القادة الأتراك في جيشه، وذلك في مؤامرة يبدو أنها حيكت بمشاركة ابنه وولي عهده محمد المنتصر بالله. وجاء مقتل الخليفة المتوكل ليدشن مرحلة جديدة في التاريخ الإسلامي ذهبت معها هيبة الخلافة الإسلامية، وتغلغل فيها القادة الأتراك في إدارة الدولة العباسية، ونمى نفوذهم وعلى شأنهم، وصاروا يتحكمون بالخلفاء فيعزلون هذا ويعينون ذاك. هنا سنتطرق بالتفصيل للقصة الكاملة لقتل الخليفة المتوكل على الله، ما هي الأسباب والدوافع، وكيف نما الخلاف بينه وبين القادة الأتراك، ومن ثم الخلاف مع ابنه وولي عهده محمد المنتصر بالله، وصولا إلى ليلة قتله بالسيوف في مجلس أنسه. كان الخليفة المعتصم بالله والد الخليفة المتوكل على الله قد قرب إليه القادة الأتراك، وأسند لهم قيادة الكثير من الحملات العسكرية، وأناط بهم مهمة ضرب المنشقين والمتمردين على الدولة العباسية، فصاروا بمرور الوقت عماد جيشه وركن دولته الحصين. ثم ورث ولداه الخليفة الواثق بالله ومن بعده أخيه الخليفة المتوكل على الله، ورثا دولة خاضعة لنفوذ وتغلغل القادة الأتراك بشكل كبير. ويبدو أن الخليفة المتوكل لم يكن يدرك حجم وعظم وخطر هذا النفوذ، فكان يتعرض للقادة الأتراك في أكثر من مناسبة ويهدد مصالحهم دون أن يتحسب لردود أفعالهم. وكان أبرز ما أقدم عليه المتوكل ضد الأتراك هو قتل القائد التركي البارز إيتاخ الخزري بعد أن تحايل عليه وأرسله إلى الحج ليبعده عن جنوده وحاشيته في سامراء، ثم احتجزه بعد العودة من الحج في منزل ببغداد حتى مات عطشا. ثم قام بعد ذلك بإصدار أوامر بمصادرة أموال وضياع القائد الأبرز وصيف التركي، وهو من ذوي السطوة والنفوذ في دولة بني العباس حينها. كل تلك الإجراءات وغيرها أثارت مخاوف القادة الأتراك ودفعتهم للتحرك لقتله. ومن ناحية أخرى فإن ابن الخليفة وولي عهده محمد المنتصر بالله كان على خلاف متنام مع أبيه الخليفة المتوكل على الله، خلاف تمنى معه أن يقتل أبيه ويستولي هو على سدة الحكم بدلا عنه. وسبب ذلك الخلاف يعود إلى أن المتوكل كان قد تصرف مثل جده هارون الرشيد حين عقد ولاية العهد لثلاثة من أبنائه الأمين والمأمون والمؤتمن، فقام المتوكل في العام 235 للهجرة بعقد ولاية العهد من بعده لثلاثة من أبنائه، فجعل ولي عهده الأول محمد المنتصر بالله، ثم يليه بولاية العهد أبي عبد الله المعتز، ثم يليه إبراهيم المؤيد. ولكن وبمرور الوقت بدأ إن المتوكل يفضل المعتز على المنتصر، وصار ينيبه في الكثير من الأمور، ثم وقع ما أثار الضغينة في قلب المنتصر ضد أبيه المتوكل عندما أناب عنه المعتز في خطبة الجمعة الأخيرة في شهر رمضان من سنة 247 للهجرة، فأجاد فيها المعتز وعظم في أعين الناس، فخاف المنتصر فوات الخلافة منه لأخيه. وهنا توافقت رغبة القادة الأتراك مع ولي العهد المنتصر بالله بالتخلص من المتوكل على الله. لكن الطبري لم يكشف كيف بدأ التخطيط لقتل الخليفة، ولم يبين من صاحب الفكرة أصلا ومن وضع تفاصيل عملية الاغتيال، ولم يوضح كذلك ما إذا كانت هناك علاقة مباشرة وحقيقية لولي العهد بالأمر، وهل كان على اتصال بمنفذي العملية قبل التنفيذ. واكتفى الطبري بذكر تفاصيل ليلة قتل الخليفة. ويروي الطبري في كتابه تاريخ الأمم والملوك تفاصيل الليلة الأخيرة للمتوكل على الله، ويقول أنه في اليوم الثالث من عيد الفطر الموافق 3 من شهر شوال، وكان يوم ثلاثاء،
أصبح المتوكل نشيطا فرحا مسرورا واشتهى أن يأكل لحم إبل، فعقد مجلسه في ذلك اليوم. وينقل الطبري عن أبي الحفصي المغني قوله إنه كان حاضرا في تلك الليلة، وإن المجلس كان بحضور المتوكل ونديمه وصاحبه المقرب الفتح بن خاقان وابنه وولي عهده المنتصر بالله وعدد من الندماء، وإن المتوكل لم يكن في يوم من الأيام أكثر سرورا من يومه ذاك. ثم أخذ الخليفة مجلسه ودعا بالندماء والمغنين، وأخذ في الشراب واللهو، فكثر عبثه في تلك الليلة، وصار يشتم ابنه حينا ويصفعه حينا آخر ويتهدده بالقتل. ثم التفت إلى نديمه الفتح بن خاقان وقال له: برئت من الله ومن قرابتي من رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لم تلطم المنتصر. فقام الفتح ولطمه مرتين على قفاه، ثم قال المتوكل لمن حضر: اشهدوا جميعا إني قد خلعت المستعجل، وذلك تجريحا في المنتصر، لأنه كان يتهمه بالاستعجال بوفاته ليقفزه إلى سدة الحكم، فصار يسميه بالمستعجل بدلا من المنتصر. فرد المنتصر قائلا: يا أمير المؤمنين، لو أمرت بضرب عنقي كان أسهل علي مما تفعله بي. ثم خرج من المجلس مع بنان غلام أحمد بن يحيى. وما أن خرج المنتصر حتى دعا المتوكل بالمائدة، وكان القائد التركي بغى الشرابي والمعروف ببغى الصغير قائما عند مدخل المجلس، فدخل عليهم وأمر الندماء بالانصراف إلى حجرهم. فقال له الفتح بن خاقان: ليس هذا وقت انصرافهم، وأمير المؤمنين لم يرفع المجلس بعد. فرد بغى: أن أمير المؤمنين أمرني إذا جاوز في الشراب 7 أرطال ألا أترك في المجلس أحدا، وقد شرب حتى الآن 14 رطلا، فأخرجوا جميعا ولم يبق في المجلس إلا الفتح و5 آخرون بينهم الخدم. وكان بغى قد أغلق جميع الأبواب باستثناء باب الشط، ومنه دخل القوم ليقتلوا الخليفة، وبينهم بغلون التركي وباغر وموسى بن بغى التركي وهارون بن صوارتكين وبغى الصغير نفسه. فما أن دخلوا حتى قام الفتح في وجوههم وقال لهم: يا كلاب، وراءكم وراءكم. فبدر إليه بغى الصغير فضربه بالسيف، وبدر الباقون إلى المتوكل فقتلوه. وكان ذلك ليلة الأربعاء بعد العتمة بساعة واحدة ل4 ليال خلون من شهر شوال. وما أن قتلوه حتى خرج القوم إلى المنتصر فسلموا عليه بالخلافة وقالوا له: لقد مات أمير المؤمنين. ثم أرسل المنتصر إلى وصيف التركي ليشيع بأن الفتح هو الذي قتل الخليفة المتوكل، وإنهم قتلوا الفتح لفعلته تلك. وأمر المنتصر وصيفا التركي أن يحضر ومعه وجوه القوم بايعوه بالخلافة. فكانت خلافة المتوكل بذلك 14 سنة و10 أشهر و3 أيام، وقتل وهو ابن 40 سنة. وكان مقتل الخليفة المتوكل على الله إيذانا بمرحلة جديدة في التاريخ الإسلامي وتاريخ دولة بني العباس، ذهبت معها هيبة الخلافة وتطاول فيها القادة والوزراء على الخلفاء، كما أن المتوكل كان أول خليفة عباسي يقتل على يد قادته وجنوده.